كوتانا مون سمنا تقابل دامر دينا ديا مودي أولانا بقربت رمضان سجلنا سسمنا يا باتي نزول القرآن سجلنا سسمنا يا باتي نزول القرآن بسم الله جدي مكا ربي تنجل قبا الحمد لله ربي نفلات وانجبا هاسا وكوصوت سنين جنجا قبابا ميواتي قواني سيادة جيسون قبا نموني بيتنا باسا قليتنا هكا نراقبا هكذا فرارما أستاذ كمال فمانا سجال الناس سمنا يا باتي نزول قرآنا نانين الرفامة رمضاني هدونا ماتي بركان قويا الرانقيني الحمد لله يا جنود كافي قداني يا ربي كوكيتم يومي يوغلني ميكا كان انجر الران تنلبوناني غرا قبري جرى قدر انسا كينياني فركين يا أرارم يا رحماني جنة والأرض فينا أهلي فالله هندكنا سجال الناس سمنا يا باتي نزول قرآنا كوتانا مون سمنا تقاب قدام مردقنا ديا مودي أولانا بقربت رمضان سجال الناس سمنا يا باتي نزول قرآنا سجال الناس سمنا يا باتي نزول قرآنا باتي قرآن كيس الدنوف بوفمي ويا قمجونا ما كنسا كيس سومي عذاب الراس وراري رحمة وانغاري سي فرجومي وجين كان كي مرجنو يو سرافونمي واني قوشاف جيشا كي دينو مشامي آخرتي قدو يا نما وان خيري دلقي همنا نفجلان بلسي من داسي برفمي ميكا بدو دام سكنا إن تفتن على كنا سجال الناس سمنا يا باتي نزول قرآنا يا هواس مسلمة يا أمة داري الرولي فدبرمي هندم آري بلي فمنوف جعل سنتنوف خيري ربي بججها وليف نومي مري الله تعالى النسد غفاري دل الران قل لسانه فعلا في سوامري وأنبات تنقبض نرزق يا جباري أردجو مرمان يومي ليلة القدر مرتي ملكي الرهبري أردجو نمني مري نيا نساء يا ربنا سجال الناس سمنا يا باتي نزول قرآنا كوتانا مون سمنا تقاب قدام مردقنا ديا مودي أولانا بقربت رمضان سجال الناس سمنا يا باتي نزول قرآنا سجال الناس سمنا يا باتي نزول قرآنا